السلام عليكم الاصدقاء، معكم مول بالون ومرحبا بكم في فيديو جديد. راه باين علاش غادي نهضروا الماتش ديال ريال مدريد واولمبيك مارسيليا اللي سالب 2-1 لصالح ريال مدريد. انتصار كان صعيب بالنسبه للريال، كنا كنقولوا انه الماتش غيكون ساهل بحكم انهم لاعبين في البرنابيو واولمبيك مارسيليا ماشي في اوج العطاء ديالهم، ولكن تفاجئنا على انه ريال مدريد كيصعب عليه الماتش ما كانش صعيب باش نكون معكم صريح، وانما ريال مدريد اللي صعبوا على راسهم الماتش. شفنا الريال في بروميير ميطا كانوا مزيانين بزاف على جميع الاصعده، على المستوى الدفاعي، المستوى الهجومي، وحتى على مستوى الضغط العالي اللي طبقته ريال مدريد على الدفاعات ديال نادي اولمبيك مارسيليا ملي كتكون عندهم كره. هذا الشيء شفناه من الدقيقه الاولى، شفنا ريال مدريد كيطلعوا يضغطوا على الخصم، ما كيخليوش يخرج كره على راحته. هذا الشيء خلاهم يربحوا بزاف ديال الفرص اللي كانوا تقريبا من الدقيقه الثانيه اللي شفنا في الفرصه ديال مبابي اللي ضيعوها، وهذا الشيء اللي خلى الماتش يصعب على ريال مدريد. كان ممكن انه يسهل كون سبقوا البيت في وقت بكري في الماتش، كانوا غادي يسهلوا على راسهم الماتش وكان ممكن يخرج بسكور عادي جدا، لانه عدد الفرص والتسديدات على المرمى اللي داروا ريال مدريد في الشوط الاول كان كبير بزاف. وهذا الشيء كيبين لك على انهم ضيعوا الفرص، ماشي ما صنعوش فرص، صنعوا الفرص وانما ضيعوهم بواحد الطريقه اللي ما فهمتش صراحه. اليوم شفنا فينيسيوس ما كاينش، شفنا رودريغو لاعب في الجهه اليسرى، رودريغو اللي كنظن بانه ما كيعتمدش عليه الونسو بزاف، ومني كيلعبوا في الجناح الايسر فين كيلعب فينيسيوس جونيور. وهذا الماتش هذا ما كانش، فشفنا رودريغو اللي كان حاول يدير تحركات جاب ركله الجزاء ديال التعادل ديال ريال مدريد. حاليا الريال ماشي هو هذا الاداء اللي كيتسناو منه المشجعين ديالو. كاين تحسن مقارنه مع الريال مدريد مع انشيلوتي حاليا مع تشابي الونسو، كيبان لك كاين واحد التحسن، كاين واحد الطريقه ديال اللعب، كاين افكار في الملعب، ولكن ريال مدريد باقي تيعتمد على الفرديات. هذه حاجه اللي خاص يلقاو ليها حلول، حيتاش ضروري خاص الفريق تكون عنده واحد الطريقه ديال اللعب، حيتاش الا مشات غاب لك شي لاعب من اللاعبين الاساسيين فكنظن بانه ريال مدريد غيعانيو في الماتشات الكبار. دابا شفنا الماتش غير ضد اولمبيك مارسيليا، تقريبا الفريق ما كانش شي جمله تكتيكيه كيف ما تنقولوا باش قدروا انهم يلعبوا من كره متحركه ويسجلوا اهداف، باستثناء كيف ما قلت لكم اللي كان شي محاولات فرديه من طرف اللاعبين، رودريغو خاصه مبابي اللي كان كيحاول، ماستانتونو حتى هو اللي كان كيحاول بالدور ديالو انه يخلق المساحات، سواء كيدريبلي سواء بقراءه اللعب او كتقطع كره وكيحاولوا انهم يسجلوا اهداف. فهذه حاجه اللي كنظن بانه ريال مدريد خاصهم يخدموا عليها اكثر، مادام انه الفريق باقي تيعتمد على الفرديات. فهذه نقطه اللي كطرح بزاف ديال علامات الاستفهام، حيتاش واحد النهار داك اللاعب ما غيكونش في نهارو، او لا قدر الله تجي الاصابه ولا شي لعيبه، خاص تكون انت قاد انك تجيري راسك، واللاعب اللي كيدخل في المنظومه ديال الفريق وتيقدروا انهم يسجلوا اهداف بزاف. الحاجه اللي كنظن بانه تشابي الونسو واعي بها وغيحاول يطبقها مع التوالي ديال المباريات، لانه حنا يلا في بدايه الموسم الفريق باقي كيتادابطا مع المدرب الجديد وبافكار جديده بطبيعه الحال. داكشي اللي شفنا في الشوط الاول، الفريق كان مسيطر من البدايه ديال الشوط الاول، ولكن مارسيليا كان شكلوا الخطوره في جوج المحاولات الاولى دازت بسلام، ولكن الثانيه تسجل منها الهدف من بعد خطا ديال اردا غولر في التمرير، تقطعت كره ومارسيليا قدروا انهم يسجلوا هدف ضد مجرى اللعب في الوقيته اللي كانت ريال مدريد كنا كنتسناو غير وقتها شي ماركيو البيت، داروا محاولات، داروا فرص، سددوا على المرمى بزاف، ولكن كنا كنتسناو انه مدريد صافي غتماركي. كلشي كان كيتسنى على انها مساله وقت ومدريد غتماركي. جا الهدف ديال مارسيليا اللي حاول انه يفيق ريال مدريد ويقول لهم راه خاصكم تماركيو. من بعدها بشويه جات ركله الجزاء اللي كنظن بانه واضحه جدا ما يمكنش تناقش فيها، بيلانتي صحيح رودريغو كيماركيه مبابي. الهدف اللي رجع ريال مدريد للمباراه بطبيعه الحال ولا 1-1. مبابي هذا الموسم اللي كيقدم اداء واعر صراحه، باش نكون معكم صريح، الا بقى من هنا حتى الاخر ديال الموسم مع الفوز ديالو بالالقاب فكنظن بانه غادي ينافس على الكره الذهبيه. لما قلت لكم انه غادي يحسمها، لانه حاليا في التوب فورما ديالو كيقدم اداءات واعره، هو اللي هز مدريد باش نكون معكم صريح في تسجيل الاهداف، في الخطوره، هو اكثر لاعب حاسم في ريال مدريد، ماشي غير على مستوى الاهداف وانما حتى على مستوى الاداء وخلق الفرص. كنشوفوا هو اللي كيحاول يخلق الخطوره على المرمى الخصوم. دابا حاليا مسجل بزاف الاهداف مع البدايه الموسم، فهذه كلها مؤشرات كتقول لنا انه مبابي داخل هذا الموسم هذا باش يقول على انه انا راه هو مبابي اللي جاب ريال مدريد باش يهز الفريق فوق الكشاف ديالو. الشوط الثاني ريال مدريد تراجع الاداء ديالهم، ما عرفش شنو السبب صراحه، واش مارسيليا اللي خداو الثقه وقدروا انهم يوليو يلعبوا بكره، قدروا انهم يخرجوا بكره كيلعبوا ثنائيات ثلاثيات، حاجه اللي ما شفناهاش في الشوط الاول. حتى الضغط ديال ريال مدريد قل بطبيعه الحال، هذه حاجه منطقيه لانه ما يمكنش تلعب الضغط العالي 90 دقيقه كامله، فبالضروره انك خاصك تجاري المجهود البدني
ديالك، والا راه غتوصل دقيقه 70 ما تقدرش انك تكمل الماتش بنفس الريتم. فريال مدريد حاولوا انهم ينقصوا من الضغط العالي، الشيء اللي خلى مارسيليا انهم يزعموا شويه يزيدوا بكره. حاولوا انهم يوصلوا للمرمى ديال كورتوا، داروا محاولات خطيره. ريال مدريد في واحد الوقيته حسينا انه كاين واحد التكافؤ في الماتش، ما حسيناش بانه الريال هما اللي حاكمين الماتش وكيحاولوا انهم يسجلوا اهداف. كانوا محاولات ولكن ماشي بحال الشوط الاول، ماشي بنفس الاندفاع اللي كان في الشوط الاول. ديك الحده ديال ريال مدريد نقصات، ما عرفناش شنو السبب، ولكن منطقي كما قلت لكم الدور البدني مهم بزاف، فبالتالي كيحاولوا انهم يجيروا المجهود البدني ديالهم. خاصك تربح، ولكن خاصك تقدر انك تجيري المجهود البدني ديالك، حيت باقي تابعك شوط ثاني طويل خاصك تقدر تجيريه. فريال مدريد حاولوا انهم يرجعوا في الماتش، مارسيليا حتى هما حاولوا انهم يوصلوا للشبكه ديال ريال مدريد في اكثر من فرصه. جاو محاولات صريحه لمارسيليا، وكذلك جاو محاولات واضحه لتسجيل ريال مدريد اللي ما استغلوهاش. هذا الماتش هذا بالضبط ريال مدريد كانت النجاعه الهجوميه ديالهم ناقصه مقارنه مع الماتشات اللي فاتوا. شفنا بزاف ديال الفرص اللي قدام الشبكه وتيضيعوا بواحد الطريقه غريبه جدا، بحال ماسانتونو ومبابي. بزاف ديال الفرص اللي كانوا واضحين صراحه بيتسجلوا ولكن ما قدروش يسجلوهم. حتى جات اللقطه الغريبه اللي مبغاش تفهم لي انا صراحه، كارفاخال شنو عنده في راسو، انت الكابيتان الفرقه اكثر لاعب خبره في ديك الفرقه كامله وتدير داك التصرف. زعما باش نكون معكم صريح، هذاك الشيء راه ما كيديروش اي لاعب. استفزك الحارس، ضربتيه خرجتي بحمراء، صدقتي خليتي الفريق ديالك ناقص، وانت ديك الساعه محتاج انك تسجل ومحتاج انك تربح. وصراحه جاني انا تصرف طفولي، باش نقول لكم انا جاني تصرف شكل صراحه، خصوصا انه اللي داروا كارفاخال تيكون داروا شي لاعب باقي صغير نقولوا ما عندوش الخبره. لاعب خبره وتدير بحال هذا الشيء زعما فهمتيني ما كاينلاش، فهمتيني غيستفزك. انت عارف انه اللعابه تيستفزوك، فما خصكش تطيح في ذاك الفخ ديال الاستفزاز. وحتى ردة الفعل ديالو كان زعما كان ممكن يدير شي ردة فعل اخرى من غير انه يضرب اللاعب، ولكن فهمتيني صافي بطاقه حمراء مستحقه ما تناقشوش فيها. ما يمكنش تقول ما فيهاش حمراء، حيتاش فيها حمراء ضربتي اللاعب بلا كره، فما غتناقش ما تقولش راه ما فيهاش حمراء. كانت فيها بطاقه حمراء مستحقه. من وراء الطرد كلشي كان كيقول على انه الماتش تقريبا غيصعب بزاف على ريال مدريد باش انهم يربحوا الماتش، وظنينا على انه مارسيليا غادي يزيدوا القدام باش انهم يسجلوا الهدف الثاني وينتصروا في الماتش، او على الاقل يحافظوا على النتيجه ديال التعادل، حيت في الاخر كتبقى ايجابيه بمقارنه ديال انك لاعب مع ريال مدريد في التيران ديالهم، حاجه اللي ماشي سهله، وكتبقى نتيجه ايجابيه بالنسبه للماتش الاول في الشامبيونز ليغ وتيران صعيب. فشفنا العكس فديك الوقيته ديال الطرد، ما حسيناش على انه كاين تفوق بالنسبه لمارسيليا. شفنا ريال مدريد ما تراجعوش للور، حاولوا انهم يبقاو لاعبين بنفس الحده ويحاولوا انهم يسجلوا وينتصروا في الماتش، حيت هذا هو المهم بالنسبه لهم. حتى جات ركله الجزاء من فينيسيوس اللي دخل كبديل وجاب بيلانتي اللي بالنسبه لي باش نكون معكم صريح ما فيهاش ركله جزاء بتاتا. واخا زعما تبغي لي منين دوز ليها وتقول راه بيلانتي، راه ما يمكنش تقول بيلانتي. اول عامل هو القرب، ثاني حاجه هو انه اللعاب قاص كره في رجلو عاد طلعت في يدو، ثالث حاجه هو انه اللعاب غادي هابط الارض، يعني راه اوتوماتيكمون يدو في المكان الطبيعي ديالها، ما كانش تعمد انه يقيس كره بيديه. هاد العوامل كامله كتبين لنا على انه ما كاينش بيلانتي. وما عرفتش الحكم صراحه علاش ما رجعش للفار، لانه بحال هاد الحاله هذه اللي مشكوك فيها كان خاص انه يرجع للفار باش يشوف اللقطه مزيان ويتمعن، حيتاش ما يمكنش ضربه جزاء بحال هذيك كتصفر وفي ماتشات اخرين ما كتصفرش وكيقول لك حكا تقدر ديال الحكم. بالنسبه لي انا كنشوف على انه ما كاينش ركله الجزاء بتاتا. كيف ما قلت لكم ما يمكنش تقول على بيلانتي. كاين بزاف ديال الناس قال لك حكا الماتش اللي فات ديال مدريد راه تصفر بيلانتي على كارفاخال بحالو. لا راه كاين فرق، كارفاخال راه مني زلق بقى هز يدو في السما، ماشي هذاك هو المكان الطبيعي ديال اليد ملي غتكون زالق اليد كتكون لتحت. تصفر عليه بيلانتي اللي كان واضح جدا، العكس ديال هذا اللي صراحه كنظن بانه ركله الجزاء غير مفهومه. الحكم على شنو ستاند باش انه صفر داك البيلانتي. في الاخر مدريد سجلوا الهدف الثاني عن طريق مبابي من ضربه الجزاء بطبيعه الحال. مبابي اللي ولا مختص ضربات الجزاء، كنظن بانه تحسمات المساله ديال ركلات الجزاء، شكون اللي غيبقى يضرب بيلانتي. كنظن بانه الونسو حسم في هذه النقطه هذه، ولا مبابي هو المسؤول الاول على تنفيذ ضربات الجزاء، ماشي بحال كما كنا كنشوفوا مع انشيلوتي، كان مره كيضرب فينيسيوس مره كيضرب مبابي مره بيلانغهام. دابا شفنا على انه مبابي ولا هو اللي كيلعب بيلانتيات، واخا كيكون فينيسيوس بحال اليوم كانوا جوج
بلانتيات لعبوا مبابي بجوج سجلهم، وريال مدريد قدر يخرج ب 3 بوان اللي مهمه بزاف بحال هاد الماتشات هادو. ماتش اللي كان صعيب بزاف واخا كان كيبان ساهل قبل ما يتلعب، ولكن قدروا يجيروا الماتش ويربحوا 3 بوان ديالهم اللي اكيد غتكون مهمه بالنسبه للماتشات اللي جايين عند مدريد، حيت عندها ماتشات صعاب في الشامبيونز ليغ بطبيعه الحال كيتسناوها. يعني مدريد ما كانش خاصهم يضيعوا حتى نقطه في هذا الماتش هذا، وداكشي اللي كان، وبالتالي ماتش اول بطبيعه الحال كيكونوا صعوبات الشامبيونز ليغ هي هذه. في الاخر ريال مدريد راه غيبقاو يتحسنوا ماتش مور اخر، باقي ما يمكنش تقول انه ريال مدريد رجعوا للطوب نيفو ديالهم الا ما لعبوش شي ماتش كبير ضد شي خصم كبير. ديك الساعه غادي نوقفوا على الاداء الحقيقي والجاهزيه الحقيقيه ديال ريال مدريد. وهادشي اللي كاين، ما تنساوش ديروا لايك بارطاج، خليو لي الراي ديالكم في كومونتيرات، قولوا لي شنو بان لكم في الماتش وشنو بان لكم في بيلانتي، واش كاين ولا ما كاينش. وهادشي اللي كاين، تلاقاو في فيديو جاي.